وين اكو واحد يحب الحسين وما يصلي؟ وين اكو واحد يبكي على الحسين وما يصلي؟ وين اكو واحد يدور على رضا الحسين وما يصلي؟ وين اكو واحد يتقرب من اهل البيت ويبكي على مصائبهم وبعيد عن الصلاة؟ ما هو الحسين نفسه مستشهد من اجل الصلاة. ما هاي الرواية اللي يعبر عنها بعد يقول انظر للصلاة، شوف الصلاة. ولذلك اخواني الحسين هو اللي انطى قيمة للصلاة. ولذلك لما نروح نقرأ للزيارة شو نقول له؟ نقول له أشهد أنك قد أقمت. يعني هاي العبارة لو ناخذها على ظاهرها ما أدري شلونها، لو على ظاهرها يعني أنا رايح للحسين أقول له أنا أشهد أنت كنت تصلي. هي هاي يعني مثل واحد يطب له على عالم، يطب له على مرجع، يقول له السلام عليكم سيدنا أنا أشهد أنت تعرف تقرأ وتكتب. شنو الحكي هذا؟ شنو أعرف أقرأ؟ أنا مرجع، شلون تقول لي هيك؟ يصير لك تطب لك على واحد مثلا من كبار تجار العالم، تطب عليه تقول له اني اشهد انه انت تملك دولار واحد. شنو الحكي هذا؟ انا رايح للحسين اقول له اشهد انك قد اقمت الصلاة. شنو هاي؟ شو ما يصلي هو؟ شنو شهادتك؟ لا لا لا، اشهد انك قد اقمت الصلاة، اي ان الصلاة بك قامت، ولولا انت لما كان للصلاة رونق ولا لون ولا طعم ولا رائحة.